السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله البنات غادي نوجد معكم واحد الكيكه د الشوكولاته، صراحة جات زوينة وجات بنينه. المهم البنات ان شاء الله غادي نوجد هاد الكيكه وغنديها انا وجارتي ان شاء الله ناكلوها في هكا في واحد غابه حدا الدار، وغادي نشارك معكم ان شاء الله الفيديو. المهم البنات كنحتاجو كاس ديال الكاكاو، كاس ديال الزيت، كاس السكر، جوج خمارات حمراء، واحد فاني، وواحد طانون ديال درهم، وثلاثة البيضات، والدقيق على حسب الخليط، ومعلقة ديال الخل. المهم البنات كناخذوا واحد الاناء اللي غادي نخلطوا فيه هاد المقادير، كندير ثلاثة البيضات صافي، كنبقى نحركهم هكا البنات حتى كيتحركوا مزيان. عاد غادي نزيد عليهم السكر حتى هو غادي نبقى نخلط فيه حتى يتجانسوا مع بعضياتهم، حتى ما يبقاش داك السكر كيبان، يعني غادي يبان داب مع داك البيض. غادي نزيد البنات قبصه ديال الملح، انا ديما كنزيدها في الكيكه ديالي. صافي البنات غادي نزيد كاس ديال الزيت. كنعتذر على الصوت ديال ولدي كما ما كيخلينيش صراحة، هو اللي كيخليني نعكز باش ندير المونتاج الفيديوهات، ملي كنبقى نهضر كيهضر معايا حتى هو. المهم البنات ملي زدت كاس ديال الزيت صافي خلطتهم مع بعضياتهم، زدت دابا ديك دانون حتى هو كنزيدو على داك المقادير صافي، كنخلطو حتى هو ملي كنخلطهم مع بعضياتهم. المهم البنات اللي بغات تستعمل الخلاط الكهربائي، انا استعملت غير الخلاط اليدوي. المهم خديت دابا واحد الفاني حتى هي زدتها كلشي مع بعضياتهم. غنزيد دابا واحد معلقه صغيرة ديال الخل. صراحة البنات معلقه ديال الخل كتحيد الزفريه ديال البيض، في نفس الوقت كتطلع الكيكه مزيونه صراحة، من يعني كتطلع مسفنجه. كنزيدو البنات الدقيق على حسب الخليط، حيت يعني كل يعني كاين دقيق اللي ماشي بحال بحال، يعني ما نقدرش انا نعطيكم العبار. يعني كاين الا قلت لكم جوج هكا جبانيات، يعني تقدر نتوما تكفيكم اكثر من جوج جبانيات ولا اقل على حسب الدقيق. المهم البنات كنخلطوا كلشي مع بعضياتهم هكا حتى يكون الخليط ثقيل شوية، يعني ما يكونش ثقيل بزاف. نلقى الخليط اللي بغيت. المهم البنات غنزيد كاكاو، كنزيد البنات كاس صغير ديال كاكاو، يعني ما عمرش بزاف ديال اتاي، يعني ماشي كاس العنبه. المهم البنات ملي كنزيد الكاكاو يعني كنصفيه، حيت كيبقاو فيه هذوك الحبيبات صغارين، يعني ملي كتحطيه هكا كيبقاو فيه هذوك الحبيبات. المهم البنات كنبقاو نخلطو هكا. كنخلطو كاكاو مع داك الخليط ديالنا. دابا غنزيد الخماره، خمارة حتى هي يعني خاصكم الخماره حتى هي خاصكم تصفيوها، انا صفيتها زدتها في الاول. المهم البنات كناخذوا المول ديالنا كنديروا فيه الزيت، كندهنوه بالزيت وعاد كنرشوا فيه الدقيق وكنحطوه، يعني وكنبقى نحركو في داك المول حتى وكنخوي الخليط ديالنا وصافي. كنديروها في الفران وكنخليوها حتى طيب على خاطرها، يعني كنشعلو غير لتحت الفوق حتى الاخير عاد نشعلوه باش تحمر الفوق. ومهم هي ملي طابت دابا. المهم البنات حنايا دابا ملي وجدنا الكيكه ديالنا خرجنا للزنقه هكا، دينا المواعن ودينا كلشي صراحة، طيبنا داكشي اللي غناكلو في الدار، واتاي دينا معنا اتاي والسكر والميعنات هكا، وشعلنا العافية في تماك. صراحة كان الريح وتعذبنا بزاف بزاف باش نشعلوها العافية، ولكن الحمد لله في الاخير صدقات وشعلنا العافية هكا وحطينا هكا البرد ديالنا. صراحة في الاول ما بغاش يشعل، في الاخير والله الا تعمرنا ثلاثة البراد تبارك الله، وصراحة جابني بزاف. راكم عارفين يعني الجماعة و انك تاكلي في الزنقة صراحة كيجي داكشي زوين صراحة. المهم بقينا تماك حطينا غير واحد. واحد القرع وحطينا فيه داكشي ديالنا. صراحة الجيران جابوا كيكة حتى هما وجابوا مسمن وصافي، جبنا داكشي املو والزبده والعسل واركان وشوكولات. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ايوا صافي دوزنا نهار زوين صراحة. راكم عارفين ملي كتجمعي مع الجيران ديالك وكتجلسوا هكا تبقاو تضحكوا وتفوجوا. المهم البنات كنتمنى يعجبكم الفيديو. انا ماشية دابا كنطلع على اتاي واش طاب، يعني هذا البرد الثاني كنظن، هذا البرد الثاني. ايوا هذا هو اتاي ديالنا. انا غادي نحل البرد باش تشوفوا البنات، غنسدو قبل ما يطيح فيه الغبرة. بغا غير نصورو لكم. ايوا كيف جاوكم ايزوكان ديال البلاد ديالنا؟ ها واحد الكلب مسكين حتى هو جا باش ياكل معنا. عطينا ليه شوية ديال الخبز وبقى جالس مقابل معنا. ايوا هذا هو البلاد ديالنا البنات، كما كتشوفوا هذا هو البلاد ديالنا. كنتمنى يعجبكم وما تنساوش تخليو ليا في التعليق واش كيف جاتكم الكيكه وكيف جاتكم الخرجه وكيف جاكم البلاد ديالنا، واش زوين ولا لا. صراحة البلاد ما كاين ما احسن منه، غير في هذه الفترة ما بقاش يعني داك الربيع، ما بقاش كيكون فيه الربيع بزاف، يعني حيت صراحة ما بقاش، شنقول لكم، ما بقاش الشتا كطيح بزاف في البلاد، يعني كطيح في المدينة بزاف دابا الشتا يلاه كطيح شوية وصافي. اما شحال هادي صراحة كانت البلاد كتكون مزيونه كلها ربيع و اركان وبزاف، حتى اركان دابا ما بقاش كيولد بزاف كما كان، واللوز يعني كلشي دابا ما بقاش كيولد بزاف ماشي بحال كما كان. المهم البنات غنخليكم مع الفيديو، نخليكم شوفوا الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش ديروا ليا like، واللي دخل جديد يدير abonner للقناة، وما تنساوش تخليوا ليا التعليق تشجيعا ليا، وشكرا لكم بزاف.